لكن ما ادونا قرار يعني جو شكل. يعني القرار ما كان عند حقهم. ايوه، يعني هم قالوا يعني جابونا للترشيح. طب الترشيح هو انت لما ترشح تقول فلان والمجلس يمشي يختار فلان. يبقى كيف انت ما مسؤول؟ المهم دي مسائل دي ما خلاص مسألة انتهت. بس بحب اوريك يعني خوف الناس، واللجنة الفنية بتكون سرية، وبيكون عندنا اثنين يعني مهمين لعبوا في الهلال، هم ديل اصحاب الراي الرئيسي في المسألة، plus السيرة الذاتية بتاعت اللاعب يعني والكشف الطبي. ثاني في شنو؟ لاعب محترف بيلعب في دولة في فريقه، جاب اقوان، صحته كويسة. بعد كده احيانا بتجيب لاعب يعني خرافي لكن بيفشل، زي بنزينة مع اسمه شنو؟ الريال. ايوه، ما نجح لانه لاعب مكتمل. يعني مسألة مع ظروف، يعني ظروف اللاعب وغيره. طيب، ده بيفتح سؤال انه